عسلامة الناس الكل، بون رونتري ليتيرير. فرحان برشا باش نلقاكم في موعد جديد على الشانيل يوتيوب فارس بن سويلح. ميرسي اللي قاعدين تتابعوا في البلوج www.kiteb.org. برشا حاجات جديده في الرونتري ليتيرير هذايا. صحيح غبت عليكم تقريبا شهرين ونص ما عملتش بوبليكاسيون. برشا احداث جميله في حياتي صارت والحمد لله. تعديو زاد دي فاكونس حلوين برشا، ان شاء الله عديتوا دي فاكونس حلوين وان شاء الله قريتوا فيهم برشا كتب. دو موان انا قريت كتب باش نحكي لكم على شنو قريت وشنو اللي باش يصير في الايامات الجايه على القناه هذيا. جوستومون هاكم قاعدين نشوفوا في جديد ان ميكرو سيمي بروفيسيونيل، نحاول نحسن في الكاليتي نتاع الصون، ان شاء الله فوز ابريسيي. زاد قاعدين نحسنوا في الضوء، ان شاء الله الكاليتي دي فيديو القدام باش يكونوا خير برشا. شنو هو اللي باش نحكي لكم عليه جوستومون؟ لا رونتري ليتيرير اي بوكو دو بارتناريا جدد. فرحان برشا اني عملت بارتناريا مع اتش سي اديسيون في فرنسا، مع البان ميشيل، مع بول بوكس اديشن في سويسرا، مع دي ميزون ديديسيون في تونس. Ça me fait plaisir بالحق de médiatiser tous ces livres et en même temps lire et encore lire. خلينا نحكي لكم على الكتب اللي باش نحكيو عليهم ان شاء الله في الايامات الجايه. اي وي، خوزي رودريغيز دو سانتوس، الكاتب اللي نموت عليه، الكاتب اللي بالحق دوخني من الفورمول دو ديو، من بعد لولتيم سكري دو كريست، ومن بعد زاد نلقاو لا كلي دو سالومون. برشا كتب مزيانين على الاخر. المره هذه اش سي اديسيون يبعثوا لي اون غران فورما سيني دو في خوزي رودريغيز دو سانتوس، اللي يقلب القلم جمله، يبدل القلم ويهزنا للفضاء. المره هذه باش يبعث توماس نورونا لو كريبتولوج اللي نعرفوه في لي رومان الاخرين، باش يبعثوا للاكسبيديسيون في الفضاء ان شاء الله الايامات الجايه. نحكي لكم عليه بما انه سي ان تري تري غران pavé في الرونتري ليتيرير هذايا، تري امبورتون، خوزي رودريغيز دو سانتوس. زاد كتاب حلو برشا مش معروف ياسر، لكن خذا لو بري شينوا 2017. كلوي فالسي تولدت عام 91، كتبت بلقيس. سي اون هيستوار فري، حكايه نتاع طفله عراقيه مشات قرات في سويسرا، وبطبيعه الحال وقت اللي روحت العراق لقات روحها ما بين زوج ثقافات، ثقافه اوروبيه سويسريه وثقافه عراقيه عربيه. حاولت باش تعاود تتاقلم لكن ما نجمتش، رجعت لسويسرا تلوج على الامور نتاعها. برشا حكايات حلوين ياسر، كتاب تري توشون، ان شاء الله في الايامات الجايه نحكي لكم عليه. اي سا رونتر دون لو كادر دو بارتناريا مع بول بوكس اديشن في سويسرا. ميرسي بوكو بريجيت اللي بعثت لي الكتاب هذا. HC Édition me gâte, Charles Lemess, le réalisateur français. هذا الويتيام ليفر نتاعو، لو رومان اللي عامل بيه توا سوكسي رونتري ليتيرير. خرج اليوم الكتاب هذايا، ما جاني عنده مده ان شاء الله في الايامات الجايه. فما كرونيك على البلوج وبتكون بالفرنسي بيان évidemment. La vidéo aussi, Charles Lemess, une si brève arrière-saison. C'est un livre aussi apparemment très intéressant, très social, très touchant. يحكي على انتريتي، il veut séduire une fille وبطبيعه الحال قلق من الحياه نتاع الانتريتيه، دونك il s'est mis à écrire. لكن l'écriture ماهيش سهله. كتاب زاد عامل سوكسي كبير برشا لكن مش جديد، اسمه ذا سوبتل ارت اوف نوت جيفين فاك، ذا مارك مانسون. فن اللامبالاه هكا ترجموه بالعربي. نلقاو العديد من لي ستار في العالم في الانستغرام يهبطوا في الكتاب هذا، يقراو فيه بالبرشا لغات. الكتاب اللي يعلمك انك لا تبالي باللي صاير في السوسيتي، بالكلام نتاع العباد، باللي كليشي، باللي تراديسيون، باللي زابيتود اللي يخنقوا هكايا برشا حاجات. كتاب بالحق il te libère sur le plan personnel. C'est un livre de développement personnel, mais il est à la portée de tout le monde. Inch'Allah, في الأيامات الجاية نحكي عليه. c'est un New York Times best-seller. هاي الليكتور نتاعي توا. الليكتور نتاعي توا تلمو حبيت الكتاب هذا غلفته، دونك مش هذه كوفرتور نتاعو، الكوفرتور نتاعو توركواز، اسمه لو دون دو لا بلوي، ان بون بافي، ان ليفر ماليزيان، دونك تانتوان انغ اللي هو ترشح للبوكر قبل. كتاب يحكي على ماليزيا عام 39، الحرب اللي صارت، لي جابوني لي شينوا. نعرفوا انه في ماليزيا فما بوكو دو شينوا اللي ولاو دي مالي. سي اون رونكونتر انتر ان مالي اللي هو شطر انجليزي شطر شينوا، et un sensei, le maître نتاعو اسمه اندوسان، un japonais qui est venu s'installer في بلاصه اسمها بينونغ في ماليزيا، وعلموا l'aïkido, l'art de l'harmonie et de l'amour. C'est un art martial. وبيان ايفيدامون فما علاقات هكا فيها برشا تونسيون ما بين لي شينوا ولي جابوني، ونعرفوا لي جابوني حبوا يدخلوا في الحرب ويحبوا يستعمروا الصين. برشا مشاكل. كيفاش العلاقه هذه، شنو اللي يتعلم فيه؟ بالحق ابار يعلم فيه في الايكيدو، قاعد يعلم فيه في السافوار فيفر، لكن فما السر وراء العلام هذايا، اي لونجاجمون اي لو مونتورا. هذا الكل نكتشفوه ان شاء الله في الايامات الجايه. لو دون دو لا بلوي، ان تري تري بون ليفر ا ديكوفرير. والكاتب هذايا تانتوان انغ خذا احسن كتاب في اسيا، دونك بالحق كتاب الير اي ا ريلير.
ونختم بكتاب اللي باش يكون ان شاء الله لا بروميير فيديو بعد الفيديو هذايا في الغونتري ليتيرير نتاعنا دايوغ. حتى ديديكاس نتاع صديقتي بسمه اللي هداتهولي موجوده هنا. قالت بور فير سي توجور ان بليزير دو تو ريفوار، جو تو سويت تو السوكسي دو موند. بسمه ميرسي بوكو بسمه على الليفر هذايا. لير برنار بيفو اللي عمل ابوستروف اللي عمل بويون كولتور، هو وبنته يرجعوا سيسيل بيفو هاكم قاعدين تشوفوا فيها اللي جورناليست هي. دونك برنار بيفو يحكي بعد 50 سنه ليكتور ou ce qu'on appelle la lecture professionnelle. معناها c'est quoi un lecteur professionnel؟ السيد هذايا كل يوم يجي 20 كتاب من لي ميزون ديديسيون باش يعطي رايه في الكتب هذوما. دونك الكتب باش يخرجوهم من الدار. دونك حكايه فارغه المكتبه اللي تراو فيها هذايا، حكايه فارغه قدام اللي عند برنار بيفو. مي بالحق كتبوه دون فاسون اكستراوردينير. il est illustré فيه دي بيبليوتيك، فيه تصاور حلوين، دي بانتور حلوين على الاخر. لكن اللي عجبني لو سومير نتاعو كيفاش مقسم. ان شاء الله نرجع عليه في فيديو باكثر تفاصيل. نعطيكم فكره. فما ان افون بروبو، فما لير ان بريفيليج، plaisir de lire, lecture d'enfance, confort de lecture, rituel, etc. Tout ça en détail, l'art de la lecture. فن القراءة، خاطر فما فن الكتابة لكن فن القراءة. دونك بيفو بير اي في يحكيو في الكتاب هذايا، وبالحق سما توشي لي بروميير فراز. هاي شد عندكم الباراغراف هذايا، خلينا نقراه لكم باش تعملوا جو. قال لك les gens qui lisent sont moins cons que les autres. C'est une affaire entendue. Cela ne signifie pas que les lecteurs de littérature ne comptent pas d'imbéciles et qu'il n'y a pas de brillante personnalité chez les non-lecteurs. Mais en gros, ça s'entend, ça se voit, ça se renifle. Les personnes qui lisent sont plus ouvertes, plus captivantes, mieux armées dans la vie que les personnes qui dédaignent le livre. Lire et lire et encore lire. Inch'Allah. على قريب باش تكون فما فيديو مزيانه على الاخر. هذه الفيديو الاولى حبيت نحكي فيها على الغونتري ليتيرير. معلومه بالنسبه للعباد اللي يتبعوا في لا غروند ليبراري لا فاموز ايميسيون اللي تحكي على الكتب في فرانس 5. فرانسوا بونيل l'animateur il a annoncé officiellement que la grande librairie ولات نهار الاربعاء في الليل على فرانس 5 وما عادش نهار الخميس. دونك نو راتي با سو رونديفو. اي جو بونس الحلقه الاولى باش يحكي على لي بورتري. فارس بسويره حييكم، نقول لكم يدكم زينه، بون ليكتور للناس الكل، بروفيتي دي ويكاند، اقراو برشا كتب واعملوا برشا جو. ما تنساوش تعملوا سبسكرايب سابوني على الشانيل يوتيوب هذايا، بارتاجيو برشا لي فيديو هذوما باش نشجعوا رواحنا الكلنا وصحابنا باش يقراو كتب، خاطر احسن حاجه في الدنيا انك تقرا كتب pour être mieux armé dans la vie. صحة على خير الناس الكل، باي باي، تشاو تشاو.